ليش مالك انت؟ وين رايح؟ بتصل اسكندر وبعرفش كيف رن التليفون، انا كنت اطلع على التليفون كل شوي ما فيش شكلتها، برن التليفون برد على اسكندر، احكي لي اسكندر إيه ابراهيم انت ممثل. كذا احكي له ايش؟ احكي لي خلص احنا اخترناك انت راح تصير ممثل. وانا ايش؟ انا سحكان. مشهم نقضي عليهم. غلطة. אחרי תהליך מסוים, ירון בא אליי ואמר לי שהוא מייעד לי איזשהו תפקיד, והוא רוצה שאני אפגש עם קבוצה נוספת, שלא קשורה לקבוצה שהיינו נפגשים. פגשתי שם את סיגל, שהייתה אחותי בסרט, ואת תמי, ששיחקה את אימא שלי, ואת משה, אבא שלי, ואת יוסי, שהיה כביכול אחי הנהדר. כל אחד מאיתנו סיפר על עצמו, על הילדות שלו, על החוויות שלו, פשוט להכיר אחד את השני מהקרביים, מבפנים. המטרה של זה, אני חושבת, הייתה ליצור בינינו קרבה, שבאמת יאמינו שאנחנו משפחה. משפחה ממש אינטימית, קרובה, שעברה חוויות ביחד. את זוכרת מי זאת אופנת שוקי? מהשוק. يعملوا لنا مقابلات على حدة لحالنا، من غير كل المجموعة اللي أنا تعودت إني أشوفها. شهير اللي راح اسمه بالفيلم عمر، وفؤاد اللي اسمه نصري، ونور. بنتحدث مع بعض على أشياء يعني صارت باليوم يوم مش هالقد مهمة، بس هدول الأشياء الصغيرة إنه نتعرف على بعضنا، نتكشير يعني واحد مع التاني أحسن. وعلى درجة إنه فاكرة إنه يارون كان يعملنا تمارين اللي تقربنا من بعض، تخلينا تمارين اللي نركن على بعض. كنت مع العائلة هاي كتير وقت، بكفي وقت إنه أحس إنه عن جد هاي أمي، وعن جد هذا أختي الصغيرة، وهذا عن جد أخوي الصغير بدير بالي عليهم، وأنا هو الأبو بالدار. יוסי לא היה בסרט, אבל בשבילי הוא היה חלק מהמשפחה הזאת. וכשהוא פתאום נעלם, הוא באמת נעלם לנו. זאת אומרת, הוא נעלם מהמשפחה הזאת שנוצרה. זה פשוט כאילו לקחת, לתפוס אותך בחוויה הכי מפחידה שיש, שמישהו מהמשפחה נעלם. אתה נמצא במדינה שאתה חשוף לכל כך הרבה צער וטרגדיה, שלצערי הרב בקלי קלות אפשר להתחבר אליהם. סליחה, למה בדרק? למה בדרק? למה? כי מה? אני לא ישנה בלילות. את לא ישנה כי את בוחרת לא לישון. אני אוכל את החרא שצריך, אבל אני גם... את מפעילה מכבש כל כך גדול, שכולם פה מתחרפנים. וזו התגובה שאת חוטפת עכשיו מדן. היה לנו שני מפגשים עם ראש ענף נפגעים בצה"ל לשעבר. גמרנו את היום הזה, והוא אמר, אני מרגיש כאילו הייתי עכשיו משפחה של נהדר. של נהדר. אתה כל הזמן חושב, כל דבר אתה מקשר ליוני. אין חיים. החיים שלנו נגמרו ברגע שיוני לא פה. ואנחנו לא יודעים אם הוא יחזור או לא. אבל זה נראה לכם הגיוני שהוא בחר להיעלם? לא, בפירוש לא. אנחנו לא יודעים איפה. יוני היה בדרך הביתה, נקודה. לא היה לנו טקסט. לא היה טקסט. זאת אומרת, אף אחד לא כיוון אותנו מה אנחנו עומדים להגיד, אבל תוך כדי העבודה הממושכת הזאת, היה כאילו ברור מאליו מה אנחנו הולכים להגיד. את לא פוגעת באף אחד מאיתנו. אני עדיין אימא של שניכם. את אימא של שלושתנו. זאת חזקה, כמו שאנחנו מכירים אותך ואוהבים אותך. الفكرة هي كانت إنه ولا أي شخص بيعرف السيناريو من الممثلين. הייתי חלק מהסרט, חלק מהצילומים של הסרט, אבל לא ידעתי על מה הסרט. بعرفش شو بيصير، بعرفش مين موجود، بعرفش إشي. فكان أحد الأيام التصوير الصعبة بالنسبة لإلي. يارون واسكندر ماخديني على غرفة، على حدة، لحالي. وفجأة أجى على بالهم يسألوني شو صار بحياتك. واو، إيش بدكم أحكي لكم بحياتي؟ ما أنتم بتعرفوا يعني. بكيت زي ما هلأ رح بحاول إني ما أبكي، بس إنه بكيت طبعاً، بكيت أمن في مرارة لأنه سألوني كتير أسئلة حساسة. هم طلعوا لي غضب من جوا، طلعوا لي حزن أنا ما بدي إنه حدا تاني يشوفه. فبطلع من الغرفة بلاقي 3 مصورين، بذكر الاشي كثير منيح. وين انت قلقنا عليك؟ امك وقعت على الركبة لامك، شوف السبب لامك كيف تعمل. تعالوا تعالي، تعالوا تعالي. وين كنت؟ رحت. وين كنت؟ وين كنت؟ كبرت. كنت بهالم، خشيت عالم، ما عرفتش ايش اسوي. كيلو خلص امي بدها شليتها، هذا هو. انا عرفت امي بدها شليتها، خلص قلت تبكيها، خش خليها تروق اول اشي. خلص خلص يا امي، خلص حياتي ما خلص، روي. الشعور كان كتير بخوف بالنسبة لإلي، خوفني أنا، مش معقول إيش نوعي؟ أي نوع بشر أنا؟ أنا ليش بحكي هيك؟ لأنه أنا ما كنتش أمثل، أنا مش ممثلة. فيش تسريد ولا مرة، كان تسريد عندي، ما كانش تسريد ولا مرة. مين؟ مرحبا. تيجي تدخل انت بتسبق لواحد تاني، بدهم تشوف حبيبتك، تشوفها وامك جنبك، بدك تسوي اشي، تقدرش تسوي اشي مشان امك جنبك. اذا كبعت مع لازم يجي. القصة اللي بين عمر وهدير انا بس عرفتها لما شفت الفيلم بالسينما، ما كان عندي اي فكرة. والله بصراحة أنا بدي حمام. ما عرفتش ليش اسكندر ويارون بيقولوا لي روحي على الحمام، يا عمي مش زحمان. شو رح أعمل بالحمام؟ خلص جاي نطلب. حكيت مع أمي. هذا كان هناك اللي أنا بسويه بدخل باليوم يوم، يعني إذا بطقس هذا هيك سويت معها. لا عن جد بدي أطلع أطلب بس هيدر هلا. أنا متناجة الحقيقي، ما كنتش مخان هذا إشي، كان تيك واحد وهذا هو. الكاميرا مش موجودة، هذا أنا وحالي وهذا الطبيعة شاتي. حطوك بسؤال بقول لك أنت هلا بدك تروح تفيق مالك، سوي اللي بدك إياه، بدك تخبط فيه تخبطه كف، فيه يخبطه كف، بدك تتف عليه تف عليه، ملك. يعني ما حطولناش كفولوت، سوي اللي أنت بتشوفه من شخصيتك، من طبيعتك نفسك. صباح الورد، قوم يلا. مالك؟ شو متأخر أنا؟ ترى في قرفك نايم بالجرابين؟ ولا ريحة بتقتل. تعبت كثير امبارح. باين عليك، شو مقيرة معك شايف على الصبح. فيش حد صار بيعرفهاش بيافا يعني، بس الكل مبسوط. اقول لك الصراحة انه الشيء بضحك، واللي طلع واللي طلع يمكن شوية مسبات، بس هذا بقول كمان مرة انه الكلام هذا مش مكتوب بالتكست، وهذا الشيء اللي احنا طلعناه من راسنا. يلا يا اختي يلا. بدي تظبط لي ورقة حلوة هيك الف فيها الهدية. ولا يهمك. فأنا أتصور إنه